قالوا وهنا وسدوا الباب. دور قعد السلام الله عليها. هاي اكتفي لعله الوقت ما يسع، خاف تتضايقون وعندكم حوائج انتم تردون توصلون للزيارة وكل واحد يروح لاهله. هسه ابو جاسم طلب مني طلب، انا راح اقول لكم هذا الطلب شنو، وكلكم هسه بهدوءكم وارتياحكم، والما باكي له هسه خلي يخلي راسه بين ركبتيه ويصيح 10 مرات حسين اذا ما بكى معتب، واذا ما بكى بحسين خلي يصيح زينب 10 مرات، واذا ما قدر خلي يصيح رقيه، اذا ما رق قلبه بعد خلي يشوف ترتيب. الان زينب وكل احنا شكو واحد بالعالم محتاج، كل احنا اسالكم سؤال، خطار عندنا نحن، فكل احنا خطار. خطار جيت اليوم عندكم وما معقولة ما تضيفون اخت. انا خطار خطار يا اخويا، خطار جيت اليوم عندكم وما معقولة ما تضيفون اختكم، حاجوني يا اخوت انا ببخدكم، ويا للشدة للشدة يا ابن ام ردتكم. اي والله وطبت لان اهلها ما هم هاي المقبرة وقبوركم ها، ما ادري ايش اقول انفاجد الرأ يا عباس، لا جنك اخوي ورابي وياها يا عباس، ردتك يا اخويا ما ردت ما اي انا اعتيب اعتيب على خي الفارقيته، تاليها بلحد نايم لقيت، والله لقيته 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 عسن بالشام ميته ولا لفيته. بيتين واسالكم الدعاء. ارد اقرا لهاي الكل وحده مفجوعه ومهضومه، انا قرأتها العام هاي، وهاي كسرت وجبرة خاطر، واتمنى ان ماكو وحده فاقده ولد قاعدة بمجلسنا او يتيم قاعد. هاي شايف المرأة اذا عندها ولد، الله اكبر الله اكبر يا اخواني، يا اخواني 3 ملايين يتيم و3 ملايين ارملة يقولون بالعراق، يوميا يروحون شباب من عندنا مثل الورد. شايف المرأة لام تانية وليدها عود يكبر وتعرسه ويجيب علاقة، ولأنه ما هو الله أكبر. يقول التاني باب بالباب، يمه وليدي حمودي علاوي هم ترجع يا يمه. أسألكم بالله شفتوا بالدنيا كلها بالعيد الوادم تزور القبور، طبوا للقبور تلقي نسوان تبكي ومتألمة وولادها راحوا. اللي عاد ام جاسم يقول تقعد على الباب، شكو شبان من بني هاشم تسألهم تقلهم وليد هم جمر عليكم، هو مقطع مذبوح بس مذهولة حقها، تقلهم هم شفتوا وليد مر عليكم، جاسم جاسم مثل الورد 13 سنة عمره. اريد انشدكم وقلبي تلوى يا شبان ما شفتوا لسلوى، والله السلوى من عندي وليد طلع توه. من عندي وليد طلع توه، ويا نلقاه دلوني شباب. والله ان كانكم ما تعرفوا انا نطيكم وصف والوصف حفظوه، يلاقيكم عسل وانتم تلاقوا. شنو سيدتي وصفه؟ اولهن عيونه وساح الوال. كانكم ما تعرفوا انا نطيعكم وصف والوصف حفظوه. يلاقيكم حسن وانتم تلاقوه، اول عيونه وساحلوه. اول عيونه وساح حلوات، وحلو طول الولد ثاني العلامات. مات الولد شو قلبي لك من اثار الولد مات يا يمه. هذا الولد الحنين من يطلع قبل لا يطلع للعمل يشبق امه لصدره يشمها، يقوم ايش تردين ايش تامرين يا يمه؟ تقول لبس ابيض وتو طلع عني، وقبل ما يطلع الصدر حضني. قلولي مات الولد شو قلبي لجمني. يما ربيته بدي وكبرته، ويا ذاك الدلال دلليته، انا محصولي راح وما حظيته يا الولد يما.